فلفل وملح ومايونيز، سوري مش مايونيز، مستردة وزيت. نقطع بقى حتة بصلية صغيرة خالص. تمام. انت بتحط زيت في الطاسه؟ اه زيت وفلفل زيت. شوف عاوز ايه الطبق؟ عايز ايه؟ اي طبق هاخد ده. كل اللي انت عايزه. ماشي هخليه عندي في الثلاجه. ماشي. ده اللي فيها زبده؟ زبده. تمام. اروح المشروب. تمام. اما بستناش البصله تتحمر قوي. لا عشان بس الاكل لسه بيكا وكده. اه لازم بس كده ايه تبقى صعب اليوم الجمعه. ده روح نعمل ده بالفراخ. اكله ورا بعضه على طول على طول كده. اه فراخ على طول. والكريمة اللي باني ما يستوي ولا في الأول؟ يعني على ما تاخد بس لون ال ريحة المستردة طالعة. المستردة المستردة حلوة. اه ريحتها حلوة مع الفكرة. كده هي كده خدت. بس وجبه سهله حتى في العمايل على طول بسرعه. هو انا الصدور جاهزه. دلوقتي مش مستنى اما تتحمر او حاجه؟ وتسيبهم بقى يستووا في بعض. اه يستووا في بعض. دو كده الملح بتاعك. لا انا مش بحب الملح. لا كده مناسب. كويسه؟ اه مناسب. يعني عوزت ملح ازود لكن انا مش بحب الملح. عايزه حاجه مع الخضار رز ولا بطاطس؟ رز. كده تسيبها لغايه ما اه تشد الصوص ده تلاقيه شد. اه ما انا زي ما بتقدمه كده. اه دي هتشد. تمام تسلم ايدك.